بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك كريم وكل عام وأنتم بخير. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا في الدرس الثالث كونترا دو غارونتي، غادي نخدموها إن شاء الله في مايكروسوفت وورد. بفضل هذا التمرين هذا غادي نوظفوا واحد المجموعة ديال الأدوات. غادي نخدموا بالطابولاسيون، غادي نخدموا بلي تاكي، غادي نخدموا بالمسطرة أساسا، les peignes ديال الوورد، les puces personnalisées، غادي نخدموا ايضا ان تابلو، les formes، échelle et position de texte، الوضعيه ديال النص. هاد لي فورم غادي يكون عندنا لي فورم بيرسوناليزي، و ليشيل و بوزيسيون دو تكست يعني الوضعيات ديال النص على الورق. دونك بسم الله على بركه الله، نتكلوا على الله. اول حاجه ها هو النتيجه، او هي النتيجه اللي خصنا نحصلوا عليها، او الكونترا دو غارونتي بهذا الشكل هذا. داكوغ، دونك غادي يكون عندنا فيه فوالا. دونك غادي يكون عندنا فيه كما قلنا طابولاسيون، غادي يكون عندنا فيه غادي نوظفوا لي تاكي، غنخدموا لي بين ديال الوورد هما هادو اللي باللون الاحمر. هادو كيسمحوا لنا اساسا باش انه كنوضحوا عدد ديال الاماكن اللي خصهم يعمروا. بحال دابا في نيميرو سيان خص يكون عندنا 7 لي زومبلاسمون، نيميرو التليفون 10. داكوغ، دونك هنا نيميرو التليفون دونك خص يكون 10 نورمالمون. هنا غادي يكون عندنا واحد الخط متقطع، غادي يكون عندنا واحد الخط متقطع هنا باش يديروا، غادي يقطعوا هاد لابارتي هادي، غادي يعطيوها لو كليون، اولا غتاخذها لا سوسيتي الفوقانيه، ولا بارتي اللي تحت غتاخذها لا سوسيتي. دونك غيكون عندنا واحد الخط متقطع تيتر دو ديكوراسيون، وغيكون عندنا لو تكست من اللور مكتوب غارونتي. داكوغ، دونك هذا الشكل اللي خصو يكون، او اللي خص تكون عليه هاد الكونطرا هادي. دونك الجدول عندنا هو هذا. داكوغ، وعندنا فيه دي بوس بيرسوناليزي. داكوغ، و لي زومبلاسمون ديال لا سيناتور ديال الكاشي. وهنا كاين عندنا دي كاز دو شوا. دونك بحال دابا مثلا الماتيريال اللي غادي دير له لا سوسيتي لا غارونتي، خصني يختار شنو بالضبط ان اليمون غادي يكون سو غارونتي. دونك باش نصايبوا هذا لو دوكيمون هذا، حنا دابا شفنا الشكل ديالو. هذا بيان سور غادي ما غاديش نعطيه لكم، انما الدوكيمون اللي غادي نعطيه لكم هو هذا، غادي نعطيه لكم في الملحقات. دونك غادي تاخذوا هذا الدوكيمون. اول حاجه خصنا نديرو بسم الله على بركه الله شنو هي، نحددوا المسافه ما بين الاسطر. دونك غادي نسيليكسيوني التكست كامل، سي بون. غادي نمشي للمسافه ما بين السطوره وغادي ندير 1.5 1.5. تري بيان. كاينه مساله اخرى مهمه حتى هي خصها دار، هي لي زيسباسمون ما بين لي باراغراف. غادي تلاحظوا ان في داك الدوكيمون اللي عطيتكم كاين واحد لو فيد هنا ما بين ايميل وكونترا دو غارونتي بي سي جيمر. ما خصناش نقيسوا هذاك ليسباسمون، لان غادي نحتاجوا باش نديروا فيه داك المقص اللي منه غادي يقطعوا دونك هاد لا بارتي ديال هاد الكونترا هادي. الشركه كتاخذ اون بارتي الكونترا اللي كتعمر، ولو كليون كياخذ اون اوتر بارتي. دونك كما قلنا خدينا 1.5. غادي نمشي دابا لميزون باج. داكوغ، شنو غادي ندير ليسباسمون افون و ابري، غندير 12 فيهم بجوج. فوالا، باش كيكون عندي داك لو دوكيمون غير مزيان. الوغ بالنسبه دونك الكونترا دو غارونتي هو اول حاجه غادي نبداو بها. غادي يكون عندنا بعدا اساسا لي طاكي غادي نخدموا بهم هي طابولاسيون غوش، ما غنوظفوا حتى شي طابولاسيون واحده اخرى. سي بون. دونك غتلاحظوا انا عندي هنا طابولاسيون غوش. دونك فين غادي نمشي؟ غادي ناخذ الرقم 6 كليك، ونمشي للرقم 10 وندير عاوتاني كليك. علاش؟ لان هاد الكونترا دو غارونتي عندها واحد النيميرو، دونك غادي يكتبوا النيميرو ما يكونش طويل بزاف. الوغ هنا في العشرة غادي ندير دوبل كليك، غتعطيني لا فونيتر طابولاسيون. دونك باش تعطيني الخط من 6 حتى ل 10 خصني نسيليكسيوني 10 ونمشي للنيميرو 4 في لي بوين دو سويت وندير ديفينير. اوكي، دونك غنكليكي من بعد جيمر، غندير طابولاسيون اون فوا. هنا باش كيمشي لذاك الكورسور ديالي تيوقف في نيميرو 6 طابولاسيون اون دوزيام فوا، هو كيعطيه لي في رقم 10. كاينه واحد الملاحظه مهمه عندنا في هذا الكونترا دو غارونتي، شنو هي؟ ان مثلا في لابارتي اللي فيها برينون مع لو نو غتلاحظوا كاينين واحد لي زيسباسمون فراغات. داكوغ، كيما قلنا قبيلات باش نايغيو داك لو تكست تيجي داكشي بلو بروفيسيونيل. دونك عندنا هنا بارتي مكتوب فيها اونتر لو كليون دون فويسي لي كوردوني. داكوغ، دونك هادي غادي نديرو لها واحد لا لين طويله. الا لاحظنا في الدوكيومون كاين عندها اون لين او لا اون بوردور انفيريور،
دونك غادي نرجع للدوكيومون ديالي نسيليكسيوني اونتر لو كليون نمشي لاكوي هادي هي لا بوردور انفيريور دونك نكليكي في ديك لا بتيت فلاش هي مكتوبه عندي بوردور انفيريور الوغ نيميرو سي غادي تلاحظوا دونك في هذا لو دوكيومون ما درناش دوك لي دو بوين ما محتاجينلهمش لان غنخليو لي زيسباس هاد نيميرو سي بوحدها اكزاكتومون غادي نمشي لميزون باج ونزيدها واحد ليسباسمون افون علاش لان دوك لي بين اللي غادي نحط ما خصهمش يديرونجيو مع هاد لا بوردور اللي درت انفيريور داكوغ دونك غادي نسيليكسيوني نيميرو سي ان حتى الايميل واخا راه ما يطبقش عليهم كاملين يعني داك نفس لي طابيلاسيون اللي غادي نديرو ولكن سي با غراف الوغ قلنا غادي نحتفظوا دائما بطابيلاسيون غوش باش دونك باش تجينا سهله توجور طابيلاسيون غوش غادي نكليكي على النيميرو 3 غادي نمشي نكليكي على النيميرو 9 من بعدها 9 ادمي كليك توجور مره واحده وال11 وال16 16 هنا il faut faire attention donc درت 3 9 9 ادمي 11 16 غادي نكليكي في 15 ادمي لان صعيب عليا باش نقيس هاد لابارتي اللي فيها هاد الطابيلاسيون اللي كاينه هنا هي اولا غوتري دروا دونك هاد لابارتي اللي كاينه هنا حيت عندي هاد ليسباسمون اللي كاين هنا بيض وهاد لا مارش الوغ خصني ضروري ندير الطابيلاسيون كليك عليها قبل يعني في شي بلاصه قبل من هاد لابارتي هادي ومن بعد نجليسيها بلا سوري باش نجيبها فوالا في 16 اكزاكتومون سي بون دونك علاش درنا هاد لي طابيلاسيون بهذا الشكل هذا الا لاحظتوا في الدوكيومون ديالنا لان هنا كاين واحد ليسباسمون ها هو شكون اللي غيدير هاد ليسباسمون واحد قدام برينو طابيلاسيون عاود حتى لهنا باش يكونوا هاد لي بوينتي كاينه طابيلاسيون هاد ليسباسمون هذا اللي هنا راه عنده طابيلاسيون ديالو بوحدو وهاد ليسباسمون هذا تتكون عنده طابيلاسيون ديالو بوحدو وعاد لي بوينتي اللي كاينين هنا دونك الا كليكيت راه غادي نلقى عندي 3 كاين عندي 9 كاين 9 ونص باش كحزات نو عندي كاين واحد الرقم هنا 10 تقريبا 11 داكوغ انا درت 11 وكاينه 16 دونك هادشي كله على ود هاد لي زيسباسمون اللي هنا ها هما اللي كاينين تيبانوا هنا وبيان سور هاد لي بوينتي عاوتاني راه خصهم طابيلاسيون ديالها دونك الا رجعنا للدوكيومون دونك شنو غادي ندير دابا انا قديتهم كاملين بقات لنا مساله انه لي بوينتي فين غيكونوا عند 9 و16 ضروري غادي نرجع لاكوي غادي نمشي للباراغراف نكليكي على بتيت فلاش هنا اللي كاينه نمشي لطابيلاسيون الوغ شنو غادي ندير غنسيليكسيوني 9 كليكي على نيميرو 2 في لي بوين دو سويت ديفينير ونكليكي عاوتاني على 16 نيميرو 2 في لي بوين دو سويت ديفينير اوكي دابا غادي نجي قدام نيميرو سي ان وغندير طابيلاسيون مره واحده ما غنزيدش علاش ما غنزيدش ندير لي طابيلاسيون لان تما غيكون عندنا لي بين دونك سي با غراف ما نحتاجوش نديروها في البرينون غنجي قبل لو نو كليك وغندير طابيلاسيون اون فوا ها ليسباسمون اون دوزيام فوا ها لي بوينتي اون تروازيام فوا باش يخلي داك ليسباسمون ديالو من بعد نكليكي من بعد لو نو طابيلاسيون اون فوا عاوتاني اون دوزيام فوا فوالا بالنسبه للنيميرو التليفون لا ميم شوز غيكون عنده لي بين طابيلاسيون مره واحده ادريس غندير طابيلاسيون اون فوا بوي اون دوزيام فوا هنا حيت لادريس غادي يكون لادريس طويل ربما يكتب واحد لادريس طويله غادي نزول هاد الطابيلاسيون اللي كاين عندي في 9 تمشي اللي في 9 ونص تمشي واللي في 11 تمشي غادي نكليكي ونجليسيها فيغ لو با وهي كتحيد شنو بقات لي ديال 16 اوتوماتيكمون كيعطيها لي بوينتي حيت هي عندها لي بوينتي نيميرو 16 الوغ الفيل غادي نجي قبل كود بوستال غندير طابيلاسيون اون فوا عاوتاني اون دوزيام فوا تروازيام فوا باش يخلي داك ليسباسمون نجي من بعد كود بوستال ندير طابيلاسيون اون فوا بي اون دوزيام فوا لا ميم شوز بالنسبه للايميل حنا درنا له اروباس غنكليكي قبل اروباس طابيلاسيون اون فوا اون دوزيام فوا اون تروازيام فوا على ود ليسباس نجي من بعد اروباس طابيلاسيون بي طابيلاسيون واحده اخرى فوالا دونك دابا كيفاش غادي نديرو دوك لي بين بالنسبه للنيميرو سيان نيميرو ديال لا كارت ديدونتيتي ناسيونال والنيميرو التليفون غادي نكليكي دونك غادي نحط الكورسور ديالي وهاد لي بين كيتصايبوا بسهوله فين غادي نمشي لانسيرسيون في لي سامبول وهما اللي كيتسماو لي كاركتير سبيسيو دونك غنمشي لاوتر سامبول فوالا الوغ بالنسبه لهاد لي سامبول اللي غادي نصايبو خصنا نقلبوا عليهم سي بون فين كنلقاهم غادي نمشي لا بوليس هنا خصني يكون عندي اريال داكوغ لا بوليس اريال
Donc voilà, Arial. C'est bon. Le sous-ensemble filet. Alors, on va نختار هنا نقلب على sous-ensemble filet. Voilà. هما كيبانوا. دونك هما هادو اللي عندنا هنا. دونك باش كنفتح دوك لي بين باش كنفيرمي دوك لي بين وعندي اللي في الوسط هي هادي. دونك لاحظوا معايا شنو غادي يطرى دابا هنا. نفتحها في الاول. غادي ندير نكليكي عليها وغادي نمشي لانسيري. الوغ ندير هادي اللي في الوسط. دونك وغندير انسيري اون فوا. deuxième fois, troisième fois, quatrième fois, cinquième ou sixième. ومن بعد je ferme. غادي نكليكي على هذا الشكل اللي داير بحال هكا وغندير انسيري فوالا فيرمي. دونك هو هذا الشكل ديالها 1 2 3 4 5 6 7. لا كارت ناسيونال تيكون فيها 7 جينيرالمون ديال لي كاركتير. دونك حرف ولا جوج د الحروف و6 او 5 ديال الارقام. دونك هنا غادي نكبروا شويه لا طاي ديال هاد لي بين. غنمشي لاكوي. دونك غادي نكبر لا طاي شويه غنديروا لها نشوفوا 12. بون نديروا لها 14. فوالا تري بيان باش يلقى ليسباسمون فين يكتب. الوغ غادي تلاحظوا انها بالمقارنه مع النيميرو سي طالعه شويه الفوق البلاصه شويه ضيقه هنا باش يكتب دي كاركتير. شنو غادي نديروا؟ غنمشيو للبوليس. كليكي على السهم الصغير اللي عندي هنا في بوليس. هنا راه عطينا الراكورسي كونترول دي الا بغيت نديرو في كلافي. الوغ غادي نمشي للبارامتر افونسي. الوغ في بارامتر افونسي عندي البوزيسيون الوضعيه ديال هاد الباني. الوغ في الوضعيه شنو غادي ندير؟ ديكالاج با لان هو طالع شويه الفوق. الوغ ديكالاج با غادي نمشي لهاد البوزيسيون اللي كاينه هنا او 2 اللي عاطيني وغادي ندير باغ اكزومبل نكليكي على فلاش اللي لتحت نديرو 5. نجربو 5 بوين جينيرالمون تجي مزيانه. داكوغ غنمشي للاشيل لان باش يكبر شي شويه غادي نمشي للاشيل عوض ما نخلي 100% نديرو 150% بحال الشكل ديال الزوم. اوكي فوالا. دونك هي تقدات مع نيميرو سيان وفي نفس الوقت توسعت شويه هاد لي كاز هادو باش يمكن له يكتب فيهم لو تكست. الوغ بالنسبه لنيميرو التليفون ما غاديش يكونوا عندنا 7 خص يكونوا عندنا 10. الوغ المساله بسيطه. ممكن نسيليكسيوني هاد الباني اللي صايبت وغادي نمشي لكوبيي كليكي قدام نيميرو التليفون وندير كولي. الوغ غادي ينقصوني دونك عندي 6 غادي ينقصوني 4. دونك غادي نسيليكسيوني هاد لابارتي هادي ها هي الهديه ديال الوسط. نديرو كوبيي ونجي نكليكي هنا وندير كولي. دونك دابا هنا عندي 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نورمالمون تكون 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. فوالا هذا النيميرو ديال التليفون. دونك انا ساليت لابارتي الاولى ديال هاد الكونطرا د غارونتي. الوغ عندي عاوتاني لو تكست لا ميم شوز هنا في كونطرا د غارونتي. دونك كتلاحظوا هو عندي معاود هنا نيت. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نسيليكسيوني هاد لا لين الاولى وغادي ندير ريبرودوير لا ميز ان فورم كاينه عندي في لاكوي. كليك اون فوا ونرجع نمشي عند كونطرا د غارونتي وندير عاوتاني كليك اون سول فوا. لاحظوا فين كنحط لا سوري ديالي في لابارتي غوش بعيد على التكست ما تنقربش منه بحال هكا بعيد وكندير ان سول كليك. دونك شنو هو لوبجيكتيف؟ باش نريكوبيريو دوك لي تاكي اللي عندنا بجوج 6 و10. غادي نكليكي قدام جيمر وندير تابولاسيون اون فوا بي اون دوزيام فوا. فوالا دونك باش نريكوبيري دوك لي تاكي. هنا قلنا غادي يكون عندنا نقص في هاد لابارتي ما بين ايمايل و كونطرا د غارونتي. لا ميم شوز غادي نمشي لانسيرسيون غادي نمشي لسامبول وندير اوتر سامبول. النقص هو عندي هنا لان ديجا خدمت به. غادي نمشي لاوتر سامبول. هاد المره غادي نبدل لا بوليس. غادي نمشي لويندينز. غادي نكليكي على السهم ويندينز. هبط شويه لتحت بالسهم ديالي. ها هي ويندينز هي هادي. بون هي كتكتب وينغدينغز ونورمالمون تقرا ويندينز جو بونس. دونك نورمالمون حيت تكست بلونغلي. الوغ ها هو النقص عندي هو هذا. شنو غادي ندير؟ انسيري.
fermé. دونك المقص غادي ندير حداه لي تيغي بيان سور تا هما غادي نديرهم بطابولاسيون. كنا غادي نحتفظوا بطابولاسيون غوش، غادي نمشي نكليكي في نيميرو 15 اولا 15 et demi وغادي نغليسي داك لو تاكي فوالا في ديك لا بارتي اللي كتفصل ما بين لا مارج وما بين لا بارتي اللي مسموح لي نكتب فيها لو تكست. الوغ غادي نرجع لاكوي ونمشي عاوتاني دابا الباراغراف السهم الصغير. دونك شنو غادي ندير؟ طابولاسيون، كليكي على 16 وناخذ نيميرو 3 هي اللي فيها دوك لي تيغي. غندير ديفينير اوكي. حدا المقص شنو غندير؟ طابولاسيون فوالا باردون درت طابولاسيون دو فوا فوالا طابولاسيون اون فوا. ها هو الشكل ديالها. دونك يمكننا نكبروا داك لو تكست او لا بوليس. غادي نسيليكسيوني لا لين كلها ونديرو جو بونس 16 اولا 14 لارجمون سوفيزون. ناخذ اللون الاحمر داكور 14 واللون الاحمر. Très bien. Donc, entre le client, donc voici les coordonnées. Donc, les coordonnées ديال le client اللي غتكون عنده الكونترا. وكاينين les coordonnées ديال la société. غادي نسيليكسيوني la ligne اللي فيها et la société, donc voici les coordonnées. وندير لها حتى هي la même chose, bordure inférieure. Voilà, donc انا درت la bordure inférieure ديالها. Donc غادي نمشي. Donc puisque حنا سالينا la partie الاولى غادي نمشي la partie الثانيه. Ce contrat couvre, هذه باقي ما غاديش نشتغل عليها. غادي نسيليكسيوني ريزون سوسيال يعني لو نون ديال لا سوسيتي ادريس نيميرو دو تليفون. دونك انا ديجا عندي هنا لي طابولاسيون اللي انا ديجا خدمت بهم. دونك انا غادي نزولهم باش عاد يمكن لي نشتغل فوالا. انا ما خصنيش نخلي شي طابولاسيون باش ما ديرليش ان بروبليم من بعد. غادي نسيليكسيوني هاد لي 3 ليني. دونك بالنسبه للريزون سوسيال ما غاديش تحتاج لواحد لا بارتي كبيره باش تكتب فيها لو تكست، ولكن لادريس سي. دونك بالنسبه لادريس غادي نسيليكسيوني ادريس وناخذ ريبرودوير لا ميز اون فورم ونسيليكسيوني ادريس و ريزون سوسيال بجوج فوالا. دونك غادي نجي قبل او من بعد الاو ديال ريزون سوسيال وغندير طابولاسيون اون فوا و اون دوزيام فوا. نمشي عاوتاني حدا ادريس ندير طابولاسيون اون فوا و اون دوزيام فوا. بالنسبه للريزون سوسيال شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نجيبو نيشان مع تسعود باش يجي مقاد مع فيلو ايمايل بيسكو انا ما غاديش يكون لو نون ديال لا سوسيتي طويل بزاف. دونك غنغليسي داك لو تاكي بلا ما نجرو لتحت، حيت الا جريتو لتحت فوالا كتلاحظوا تيمشي. دونك انولي كنجر لو تاكي ديالي بلا ما نجرو لتحت نيشان هكا في المسطره، ما نغولاشي داك لو تاكي حتى نتاكد انه في تسعود فوالا. سي بون دابا مزيان. نيميرو التليفون بيان سور شنو غادي ندير؟ غادي نريكوبيري هاد المشطه كوبيي ونجي حدا نيميرو التليفون. بيان سور هنا غادي نقصني واحد لو تاكي. علاش؟ باش يتقاد مع نيميرو 3 خصني نكليكي على 3 في لا ريغل وندير طابولاسيون عاد ندير كولي فوالا. تري بيان. Alors, ce contrat couvre la maintenance logicielle et matérielle du PC selon les critères suivants. Donc, c'est un contrat de garantie. Donc, on a la garantie واش فيها 3 mois, 6 mois ou 12 mois. Donc, شنو غادي ندير؟ غادي نشوف بعدا كاينين في الدوكيومون ديالي واش عنده شي بوردور انفيريور ولا وي كاينه اون بوردور انفيريور. وكاين هاد لي كاز هادو اكوشي. D'accord, les cases à cocher. Donc, la bordure inférieure, ce contrat couvre la maintenance. La même chose, la bordure est déjà active. غادي نرجع دونك قبل نيميرو 3 وفين غادي نلقى دابا عندي هذيك لاكاز. هذيك هي كتشبه لواحد تقريبا لي بوس. ممكن نخدموا لي بوس، ممكن نخدموا لي كاركتير سبيسيو. نرجعوا ديما الانسيرسيون سامبول و اوتر سامبول. الوغ المربع سبق لي خدمت بها وعندي هنا، ولكن باش نلقاوه ماشي في ويندينز ولكن في ويب دينز. ويب دينز فوالا. دونك ها هو المربع غادي نكليكي عليه اون فوا وندير انسيري باش مزيانه هاد لا فينيتر واخا مفتوحه. يمكن لي نجي نكليكي هنا قبل 6 ونجي ندير عاوتاني انسيري وقبل 12 وندير انسيري فوالا. سا مارش. دونك دابا ندير فيرمي. خصني نصايب لي تاكي باش غادي يقادو ليا دونك هاد 3 هاد لي 3 كاز داكور في لا ليني.
دونك شنو هما الارقام اللي غادي نختار اللي خدمت بهم؟ هي 5. دونك قلنا توجور طابولاسيون غوش 5 9 داكوغ 13 كنزيدو بربعة باش يجي مقاد لو تكست. دونك غنكليكي قبل لا كازا كوشي ديال 3 موا غندير طابولاسيون اون فوا، وقبل ديال 6 موا غندير طابولاسيون اون سول فوا، عاوتاني ديال 12 موا ندير طابولاسيون اون سول فوا. فوالا، ونحاولوا نخليو واحد ليسباسمون ما بين دوك لي كاز فوالا و لو تكست. فوالا هنا très bien. Alors date début de la garantie. Alors هنا في لا دات لا ميم شوز تقريبا بحال نيميرو د التليفون، غادي خصنا 10 ديال لي كاز. داكوغ، غادي خصنا 10 ديال لي كاز باش غيكتب لو جور لو موا و لاني. داكوغ، بحال دابا الا قلنا غادي نكتبو التاريخ ديال هاد الكور لو 28/4/2020. دونك 28 غادي يكون عندنا دو شيفر 404 دو شيفر و 2020 4 شيفر. دونك غادي شنو غادي نديرو؟ اول حاجه هنا لاحظتوا عندنا هاد لي بوينتيا ما كاين واحد لي دو بوين، كاينين جوج د نقيطات. دونك غادي نحاولوا نسيليكسيونيو هاد لا بارتي هادي ونديرو واحد لو تاكي في نيميرو 5. داكوغ، فوالا باش يتقادو دوك لي دو بوين. اسباس وهنا عاوتاني فوالا اسباس. دونك يمكننا ناخدو هاد المشط اللي عندنا هنا في نيميرو التليفون اللي تيشبه المشطه. داكوغ، بيني، اولا نصيب واحد على علم جديد ديالنا. دونك حنا يستحسن نصيب واحد جديد. غنمشيو لانسيرسيون سامبول. غادي تلاحظوا انه في سامبول هاد المره كتحتفظ بالادوات اللي خدمتو بهم. دونك سي با لابين نعاود نمشي لاوتر سامبول ونقلب عليهم. دونك هما عندي مباشره هنا. غنفتح، ردوا البال فاش ندير كليك باش كنمشي لسامبول كنلقاه بدل لومبلاسمون ردها هي الاولى حيت اخر ما خدمت به. دونك ناخذ وحده في الوسط فوالا كليك. شنو غندير؟ سامبول وغادي نسد غنفيرمي بهادي. فوالا هما جوج. عاوتاني ندير سامبول ونفتح، ندير عاوتاني وحده ديال الوسط عاوتاني ونفيرمي. تري بيان. عاوتاني ندير سامبول نفتح، غندير وحده ديال الوسط، نزيد وحده اخرى ديال الوسط. داكوغ، نزيد باردون ندير وحده ديال الوسط كما قلت لكم ردوا البال لينا تيبدلوا من لي زومبلاسمون. دونك وحده ديال الوسط، نزيد وحده اخرى ديال الوسط ها هي، ودابا جو فيرم. فوالا غادي تلاحظوا جوج 4. دونك لا ميم شوز غنسيليكسيونيهم. غادي نمشي لاكوي، نمشي لهاد لا بتيت فلاش اللي عندي هنا في لا بارتي بوليس. داكوغ، الوغ في بارامتر افونسي لا ميم شوز غادي نديرو في ليشيل 150%. داكوغ، بالنسبه للبوزيسيون غادي ناخذوا ديكالاج با كما درنا قبيله. 5 كانت مزيانه، كليكي على فلاش اللي لتحت. اوكي تري بيان. دونك غندير كوبيي ونكليكي هنا وندير كولي. داكوغ، دونك كولي ها هي هنا سي بون. الوغ ماتيريال كوفير بار لا غارونتي. شنو هو الماتيريال اللي هو داخل في لا غارونتي؟ نشوفوا واش عندها شي لين. ما عندهاش. دونك عندها غير هاد لي دو بوين. داكوغ، دونك نقدو مثلا بحال دابا هنا جو نسي با ما يجيش مقد مع هاد لي دو بوين اللي كاينين هنا مالوغوزمون لينا شويه طويله. دونك نقد ندير واحد المساله مزيانه مثلا نسيليكسيوني هادو بثلاثه باش يجيو لي دو بوين ديالهم مقادين، ونديرو الطاكي مثلا في رقم 5.5. فوالا ولا ميم شوز هنا ندير طابولاسيون كليكي قبل دو بوين ديال الماتيريال كوفير بار لا غارونتي وندير طابولاسيون باش كيجي فوالا كيجي داكشي. دونك عنده واحد لافيشاج اللي هو انتريسون كيكون باين مزيان. الوغ غادي نمشيو شنو هو الماتيريال اللي داخل في الغارونتي. غادي نكليكي قبل السي بي يو ندير لا ميم شوز. دوك لي كاز كوشي اللي درنا هنا في لا ديوري د لا غارونتي. الوغ غادي نمشي لانسيرسيون غادي نلقاه عندي في سامبول لا ميم شوز. كليك اون فوا، نجي عاوتاني قبل غام كليك اون فوا عاوتاني هنا. اولا ممكن كاع كاريمون ندير كوبيي، نمشي لاكوي ندير كوبيي ونبقى نكليكي هنا وندير كولي. فوالا جي بي يو سيتادير هو لا كارت غرافيك، سكرين l'écran motherboard كارت مير والباتري ديال البي سي بورتابل.
باش نعرفوا شنو اللي داخل في الغارونتي. الوغ ضروري خصني نصايب لهم لي طاكي ديالو، دونك كنسيليكسيوني لا لين كامله. الوغ لي طاكي غادي نحطو واحد في رقم جوج، كليك اون فوا. بالنسبه للسي بي يو الاولى ما غنحركوهاش، نحركو غام، دونك 2. غادي ناخد 4، ناخد 6، ناخد 8. ديسيدمي، علاش ديسيدمي؟ لان لو تكست هنا راه شويه طويل، داكوغ. وهنا 14، دونك سكرين شويه طويله، مادر بورد لا ميم شوز، دونك خصنا ليسباس. دونك 2 4 6 8 10 ونص 14. الوغ غادي نجي قبل المربع ديال غام وندير طابولاسيون. غادي نجي قبل المربع ديال هاش دي دي وندير طابولاسيون لا ميم شوز ديال جي بي يو. نحاول ما نخليش ليسباس قبل داك المربع، فوالا طابولاسيون اون سول فوا، ولكن نخليو واحد شويه ديال ليسباسمون مع لو تكست باش ما يجيش يعني لاصق في لو تكست، فوالا باش يجي بلو زيرغونوميك. دونك فوالا جي بي يو. فوالا دونك فوالا هاد لابارتي هادي حتى هي كملناها. الوغ كونطرا دو غارونتي بي سي جيمر لا ميم شوز. غادي ناخدو عاوتاني هاد العنوان نديرو لو ريبرودوير لا ميز اون فورم ونعاود نكليكي عليه كونطرا دو غارونتي بي سي جيمر. علاش؟ لانني بغيت نريكوبيري لي طاكي. غندير طابولاسيون من بعد جيمر اون فوا، اون دوزيام فوا باش كيعطيني لومبلاسمون اللي غادي نكتب فيه دونك هذاك لو تكست. سي بون. اولا غادي نكتبو فيه النمره ديال الغارونتي. تري بيان. Alors, هنا veuillez prendre en considération les conditions de maintenance de l'appareil. غادي نقصوا من لا طاي ديالها شي شويه، غنديرو 10. la même chose حتى لهنا règlement en vigueur. d'accord. دونك هاد الورقه ديال الغارونتي كاين عندها دي كونديسيون باش تكون لا غارونتي اوبيراسيونيل او باش تخدم ديك لا غارونتي. الوغ هنا شنو غادي نديرو؟ غادي نحاولوا اول حاجه غادي ندخلو هنا عاوتاني واحد كاركتير في انسيرسيون. غادي نمشيو للسامبول autre symbole. Voilà. Donc, tu vois qu'il y a Windins. Si je prononce bien, Windins. Voilà, très bien. Donc, Windins, on va le cercle. Voilà, exactement. On fait le point noir dedans. Donc, insérer, fermer. Voilà, on dit espacement. Voilà, espace. Très bien. Alors, on rejoint le document. اللي خصني نحصل عليه في النهايه. فوالا كاين هنا عندي واحد البوردور انفيريور وكاين واحد ليسباسمون وهنا كولور غري. داكوغ. دونك غادي نرجع للدوكيومون ديالي. هنا ليسباسمون راه سي بون، يمكن نبدل غير الكولور. دونك ناخذ واحد غري فونسي شويه، فوالا بحال هكا اكزاكتومون هذا. تري بيان. الوغ هنا عندنا في هاد لي كونديسيون هادو كاينين 7 لي كونديسيون بغاو يكونوا مثلا عندنا يعني sous forme de 2 colonnes côte à côte، وما يكونش عندنا الارقام، يكون عندنا كاركتير سبيسيال ولا يكون عندنا بحال شكل ديال مثلث. الا لاحظتوا هنا في هذا الدوكيومون هذا الشكل ديالهم كيفاش دايرين. فوالا دونك شنو غادي نديرو؟ غادي نرجعو، غادي نسيليكسيونيو هذا لو تكست هذا كامل وغندير له كوبي. فوالا هنا نرد بالي مزيان لان الكورسور فين جا في لو تكست اللي من بعد من داك لي كونديسيون. دونك انا غادي نبوزيسيوني الكورسور من بعد لي دو بوين، غنكليكي غندير اسباس انتري انسيرسيون الفوق، غادي نكليكي على انسيرسيون طابلو ونانسيري طابلو فيه 2 كولون اي اون سول ليني. سي بون. غادي نمشي لاكيو، غادي ندير كولي. سي نورمال غيجيو كلهم في لا ميم سيلول. دونك الا رجعت للدوكيومون مره اخرى، دونك جو ميكسكيوز خصنا كل مره نشوفوه باش نتاكدوا شنو اللي مطلوب منا. عندنا هنا دونك 4 ديال لي كونديسيون و 4 ديال لي لين. دونك غادي نحتفظوا ب4 ونحيدوا 3 نديروهم في لا سيلول دو كوتي. دونك غنسيليكسيوني l'installation de nouvelles pièces. اخر كلمه هنا. دونك غادي نرجع للدوكيومون.
ناخذ هاد الثلاثة هادو كوبي ونكليكي هنا دونك هنا وندير كولي فوالا تري بيان. Alors هنا في الدوكيمون كاين يمكن لو كليون شارجي وي اكزاكتومون. Alors لو كليون هنا وقع واحد ان بتي بروبليم سي كانه مشات له ديك لو نيميرو ديالو دونك انا مضطر شنو غادي ندير غنكليكي من قبل لو كليون غادي نافاسي لو تكست غندير بحال انفاسي لو تكست فوالا هو تيطلع الفوق تيولي تابع النيميرو 7 وغندير اونطري فوالا كيعطيه ليا سو فورم دون نوفيل لين. معليش الا عطاكم بحال هذا الشكل هذا انا نورمالمون انا كندير هنا كنقارن بيناتهم تلقى بانه كاين هنا 7 تما خرجوا 3 ولكن خرجوا 8 باردون ولكن سي با غراف ليسونسيال هو نقادو لو تكست بلوس كو لو كونتوني دو تكست لوي ميم. دونك حنا شنو غادي نديرو غادي نسيليكسيوني هاد لي دو كولون سي بون. هنا الفوق عندي هاد لي روتريدو اللي كاينين هنا دونك شنو غادي ندير غادي نكليكي ونجليسيهم شي شويه فوالا باش نربح شويه ديال ليسباس صافي. انا دونك تنجليسي دوك لي روتري فين تنجليسيهم فيغ لا غوش تري بيان. دابا هنا باش نبدل هاد الارقام شنو خصني ندير غادي نمشي لي بوس هاد المره لان هادو دابا اللي عندي هنا سو فورم دو نيميرو دونك انا باش نغيرهم غادي نمشي للبوس في اكوي كليكي على الفلاش الصغيور ديالي دونك لاحظتوا هو عندي هنا داك لو تريونغل ديجا خدمت به دونك فين نلقاوه ديفينير اون بوس سامبول. الوغ هنا في لابوليس على ما غادي نقلب عاوتاني على ويب دينز دونك كتبدا بحرف دبليو فوالا وكنقلب عليها وهو هذا دونك اوكي مره اخرى فوالا اوتوماتيكمون تيتبدل. نعاود نديبلاسي الى تحركوا سي با غراف لان كانوا عندنا الارقام خصني نعاود نديبلاسي فوالا بهذا الشكل هذا. الو غادي نتاكد بان المسافه ما بيناتهم هي 1.5 سي بيان. غنصغر شويه لا طاي ديالو غندير 10. في لا ميزون باج هنا كاينين 12.12 نقص منها شويه 6 باش ما يجيش شد مساحه كبيره بزاف. دونك بالنسبه لو طابلو غادي نحيد له هاد لي بوردور ديالو اللي عنده بهذا الشكل هذا اللي هما كونتينيو. دونك فين غادي نمشي غادي نلاحظوا معايا الفوق هنا كاين عندي لي زوتي دو طابلو. الوغ في لي زوتي دو طابلو غادي نمشي للكرياسيون نمشي للبوردور دونك شنو غادي ندير اوكين بوردور غير المشكل انا بغيت نحتفظ بداك الخط اللي عندي في الوسط دونك شنو غادي ندير غنمشي للبوردور اترام دونك هذا هو الحل باش نبيرسوناليزي هاد لافيشاج. غادي نكليكي هنا على لو بوطون اللي كيحيد لي لا بوردور اللي كاينه ادروات باردون اغوش هادي لي ادروات هادي اون هو هادي اون با وناخذ هذا اللي بوينتي بحال هكا بحال هذا اولا هذا بحال نكليكي هنا في الميليو اون فوا بي اون دوزيام فوا حتى نشوف ديك لا لين بانت ولات فيزيبل. اوكي فوالا هو الشكل ديالو كيفاش كيولي. دونك انا باش نبين هاد لي كونديسيون شنو غندير انسيرسيون وغنديسيني اون فورم. الوغ ردوا البال هاي لا فورم عندي ماشي اكتيفي لي ديزاكتيفي لانني مسيليكسيوني الجدول اون فوا نكليكي بعيد كيتاكتيفا من داو جديد هاد لي فورم. دونك غنكليكي على فورم دونك غادي نمشي فوالا هاد لا فورم هادي عندها ريكتونغل ا كوين اروندي دايرين ماشي بوينت دونك كنرسم فوق هاد الجدول هكا بهذا الشكل هذا كنغولاشي لا سوري من بعد نمشي للمربع صفر نحاول ما نخليش اغوندي تالمون بحال هكا صافي هكا مزيان. نمشي للغومبليساج ندير اوكان غومبليساج. الكونتور غادي ناخذو باللون الاسود نرجع للكونتور مره اخرى ونمشي للابيسور غادي نخليها 3 sur 4 باش ما يكونش غلط بزاف. كونتور مره اخرى تيغي وناخذ هذا الشكل هذا هو انتريسون سي بون. دونك دابا حنا تقريبا رحنا سالينا بقى لنا هاد لا بارتي فيها كاشي انتربريز سيناتور كليون و فيت ا
دونك خصنا نقادو حتى هو لا ميم شوز. دونك غادي نديرو له لي طاكي في رقم 2 وطاكي عاوتاني في رقم 7 وطاكي في رقم 13. دونك غادي نجي قبل كاشي تابولاسيون كاشي انتربريز سيناتور عاوتاني لا ميم شوز تابولاسيون غادي نجي قبل فيت ا سيناتور كليون فيت ا تابولاسيون. الوغ هنا فاش غادي نكليكي وغادي ندير اونطري لاحظوا معايا اوتوماتيكمون تيهز دوك لي طابولاسيون اللي كنا خدمنا بهم عاد دابا. غير المشكل اللي كاين غادي يكون عندنا واحد لا لين كونتينيو خصها تكون تحت كاشي انتربريز تكون تحت سيناتور وتحت فيت ا. دونك خصني نزيد لي طابولاسيون غنزيد واحد في الخمسه باش غيبدا من جوج يعني اكزاكتومون من تحت كاشي ووصل حتى لخمسه تقريبا خمسه هي فين واصل الانتربريز كاشي ديالها بون غادي يكون كاشي دونك ما غاديش يكون سيناتور مي بون غادي نديرو حنا الخط. دونك غادي نمشي ل 10 دونك درت في 5 في 10 وندير في 16 لا ميم شوز غنكليكي في 15 ونجليسي لو طاكي ديالي فوالا. دونك غادي نرجع عاوتاني لهنا للسهم الصغير اللي عندي في لا بارتي باراغراف نمشي لطابولاسيون. دونك شنو غادي ندير في الرقم 5 كليك على 5 غنختار نيميرو 4 في لي بوين دو سويت ديفينير ناخذ رقم 10 4 ديفينير ناخذ رقم 16 4 ديفينير اوكي ونبدا نخدم طابولاسيون اللي عندي في الكلافي اون فوا دوزيام فوا ها هو الخط troisième fois دونك عاوتاني الخط دابا في لا quatrième fois cinquième لا sixième fois فوالا دونك تيجي دونك لا فورم ولا تيبانو دوك لي لين. الا كانت شي سيناتور بون بور لي كاشي ما يحتاجوش ديك لي لين ولكن حنا باش نتعلموا كيفاش نبلاصيو هاد لي لين. تري بيان دونك دابا غادي نلونو لا باج ولكن قبل ما نلون لا باج هاد فوي فير اون كوبي كونفورم ما خصهاش تكون هنا خصها تكون في البيي دو باج. دونك غنسيليكسيوني هاد لي دو لين وغادي ندير كوبي فوالا وغادي نمشي لهنا اون با كاع في الورقه وغادي ندير دوبل كليك في البيي دو باج وندير كولي. غادي نبدل لا طاي ديال لو تكست وردوا البال هنا فاش درت كولي شنو دار زادني اون لينيه. دونك انا شنو غادي ندير غادي افاسي ديك لا لين بلو بوطون روتور اريير غادي نسيليكسيوني لو تكست غادي نمشي نديرو باغ اكزومبل لا طاي 10 داكور نديرو سونطري غادي يكون بلوز ارغونوميك. غادي نمشي للكولور دو بوليس وناخدو غري عاوتاني تا هو لا ميم شوز تقريبا هاد الغري هذا ولا بحال درنا قبيلات كليك وندير له بوردور واحد لا بوردور سوبيريور فوالا. دونك شنو تيدير تيبقى عاقل على ديك لا بوردور اللي خدمت لان كنت دونك سبق لي خدمت بهاد اللي فيها لي بوينتي بحال هكا دونك تيبقى عاقل عليها. الا ما بغيتوش يعطيها لي غادي نكليكي وغادي نمشي للبوردور ترام داكور ناخذها هي لا لين العاديه كونتينيو ديالي ونجي نكليكي هنا نيت فهاد لا بارتي اوكي سي بون. دابا انا ساليت البيي دو باج دونك غادي نمشي للكرياسيون الفوق باش نفيرمي هاد لونتيت اي لو بيي دو باج فوالا. دوكيمون دونك دابا بريسك راه فيناليزي. كاين واحد البسي بروبليم هنا هبطت لنا هاد لا بارتي اللي تابعه الماتيريال كوفير با لا غارونتي ما خصنيش نخلي هاد المشكل. كيفاش ندير باش نعالجو دونك اللي خلق لنا المشكل هي هادي ديال البيي دو باج ندير فيها دوبل كليك نعاود نسيليكسيوني لو تكست ونجرب الا صغرته فوالا. دونك نمشي للكرياسيون فيرمي. الا ما تعالجش المشكل اوتوماتيكمون خصني فين نلقى الحل. الحل هو انه مثلا هادو اللي كنت درت ها هما هاد لو تكست الا مشيت لميزون باج غتلاحظوا لي زيسباسمون كاين عندي 12 كان حتى في افون 12 غير هاد نيميرو سيان كانت عندها اسباسمون زايد شي شويه قلنا باش نلقى انا فين يكتب. دونك نقدروا نزولوه اولا نعدلوا شويه من هاد لي زيسباسمون اللي كاين هنا بحال دابا نعدلوهم شي شويه نمشي هنا وندير 6 باغ اكزومبل 6 نشوفوا هنا فوالا. دونك هما طلعوا دابا دونك سي با غراف الا احتاجيت انني نعدل ما عندنا ما نديرو لان الدوكيومون ديالنا خصو يخرج مقاد وهذا سي ان كونطرا دو غارونتي يعني غارونتي ديال الماتيريال انفورماتيك. دونك درت 6 ندير حتى هنا 6 هاد لي 3 لين اللي هنا فوالا تري بيان. الوغ كاين عندي واحد لا لين حتى هي بوينتي كتمشي تحت كونطرا دو غارونتي غادي نمشي لانسيرسيون ندير فورم وناخذ لا لين. قلنا لا لين فاش نجي نرسمها ديما نبقى بارك على شيفت في الكلافيي داكوغ باش كتخرج مقاده. دونك غادي نكليكي ورسمها
فوالا سي بون. دونك هي تصايبت لا لين. غادي ناخذ اللون الاسود هنا لا بارتي فورما، نمشي الكونتور épaisseur la même chose غادي ناخذ 3 sur 4 عاوتاني كونتور ونمشي لتيغي وناخذ هذا الشكل هذا تيجي مزيان تري بيان. الوغ الاول الورقه ديالي باش تشوفوا النتيجه. دونك غادي نمشي فين كرياسيون couleur de page دونك autre couleur. دونك واحد اللون اللي كنت باقي خدمت به قبيلات دونك بيرسوناليزي. غادي نمشي للغوج هنا غادي نكتب 255 غادي نمشي لفير 255 لا ميم شوز وفي البلو غادي ناخذ 153. اوكي فوالا اللون اللي هو ماشي اغريسيف دونك مزيان. بالنسبه لهاد لا بارتي ديال هاد لا لين اللي هي بوينتي غادي نزيدها لين واحد اخر باللون الابيض تعطيه واحد ليفي د لومبراج اكسيلون. دونك غادي نكليكي عليه نحاول نسيليكسيونيه. دونك الا لقيت صعوبه راه كاينه واحد الطريقه سهله كنمشي في لو ريبون اكوي ولا في لا بارتي اكوي وغنكليكي على سيليكسيوني. ها هي سيليكسيوني لي زوبجي. غير ولا مشيت حتى خدمت هاد لوبسيون هادي اون فوا نسيليكسيوني لا لين نعاود نرجع لسيليكسيوني ونعاود نكليكي على سيليكسيوني لي زوبجي. علاش؟ لان كتبقى اكتيف دونك خاصها ديزاكتيفا. دونك غندير كوبيي ونعاود ندير كولي. فوالا خرجت اون نوفيل لين. غادي نمشي لفورما باش نبدلها اللون في كونتور ناخذ اللون الابيض فوالا وغادي نجليسيها اوتوماتيكمون تحت داك ديك لا لين اللي صايبت بالاسود فوالا. دونك فوالا كتعطي واحد ليفي اللي هو انتريسون. دونك راه يمكن لي ندير لها كوبي كولي ونجيبها عاوتاني لا ميم شوز تحت الاخرين. ها هي كاينه كونطرا د غارونتي بي سي جيمر وكاينه واحده اخرى هنا كونطرا د غارونتي بي سي جيمر. غير دو توت فاصون لا سوسيتي غتحتاج تقطع غير هاد لا بارتي هادي كتاخذ لي زانفورماسيون دو كليون وهو كيحتفظ بليزانفورماسيون ديال لا سوسيتي تيحتفظ بليزانفورماسيون على الماتيريال اللي داخل الكارونتي لا دات ديالو فوقاش كتبدا وكتسالي ولي كونديسيون باش يحتفظ بديك لا كارونتي. دونك فوالا جينيرالمون لو دوكيومون هو هذا. دونك ما بقاش عندنا شي حاجه اخرى اللي يمكن نزيدوها فيها. دونك كنتمنى انكم تكونوا توفقتوا باش تصايبوا بحال هذا الشكل هذا ماشي صعيب غير هو خصو شويه ديال لا بيرسيفيرونس باش نكملوه حتى لا فان ديالو. شكرا بزاف على المتابعه كنتمنى لكم التوفيق والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.